السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. هذا الفيديو فهو مختلف تماما عن ما عهدتموه في القناة، بحيث موضوع فيديو اليوم هو عن تفعيل نظام تشغيل ويندوز 10. أنا لدي ويندوز 7 مثبت في هذا الحاسوب، وكما تعلمون بأن ويندوز 7 انقطع عليه الدعم من مايكروسوفت، بحيث لا تصل تحديثات آخر التحديثات من مايكروسوفت لويندوز 7، ولهذا قررت أن أغير استعمل ويندوز 10. وويندوز 10 سوف نقوم بتفعيله تفعيل صحيح، بحيث كأننا اشتريناه من الموقع الرسمي مايكروسوفت. سوف أقدم لكم موقع يتيح لكم هذه الخدمة، بحيث تشترون كود أو مفتاح تفعيل ويندوز 10 بثمن بخس، وكأنكم اشتريتموه من الموقع الرسمي ألا وهو مايكروسوفت. فتابعوا معي. إذن أصدقائي، أول شيء سندخل إلى الموقع الرسمي لمايكروسوفت ونقوم بتحميل نسخة ويندوز 10، نسخة أصلية. بطبيعة الحال هذه النسخة التي سوف نحملها هي نسخة غير مفعلة، وسوف نقوم بتفعيلها من خلال الموقع الذي سأقدمه لكم. إذن نضغط على هذه الخاصية هذه داونلود. إذن نضغط عليها على هذا الشكل. إذا نضغط على هذه الخاصية اكسبتي. الآن نأخذ هذا المفتاح أو الكي يو اس بي، هذا نضعه في الحاسوب ونختار هذه الخاصية هذه. وهنا في هذه الخانة إن أردنا تغيير مثلا لغة الويندوز المراد تحميله، مثلا هنا الفرنسية، نختار اللغة التي نريد. وهنا هل 32 بيت أو 64 بيت. أنا سوف أختار 64 بيت، وسوف أختار اللغة الإنجليزية هذه، وثم نضغط سويفو. إذا ننتظر قليلا لحين تحميل الويندوز على الفلاشة اليو اس بي أو الكي اليو اس بي، ومن ثم سوف نقوم بتنصيبها في الحاسوب. ولكن قبل هذا علينا بأخذ مفتاح التفعيل الخاص بويندوز 10. إذا هذه واجهة الموقع جيتوديال، وهو يقدم العديد من الخدمات، من بينها مفاتيح تفعيل برامج الحماية الانتي فيروس، وأيضا خدمات الإكس بوكس لايف لمحبي الألعاب وإلى آخره، وأيضا تفعيل نظام تشغيل الحواسيب. لاحظوا ويندوز 10 بروفيسيونيل، ها هو مفتاح التفعيل الخاص بهذا الويندوز، $17 فقط. بينما إن قمت بشرائه من الموقع الرسمي لمايكروسوفت فأنتم تعلمون ثمنه الباهظ. وللإشارة هذا الموقع فهو موقع معتمد، وهذه الأكواد فهي أكواد أصلية، أو المفاتيح التفعيل فهي مفاتيح أصلية. لاحظوا هنا 5 حواسيب لتفعيل 5 حواسيب $37 فقط، 2 من الحواسيب $25 فقط. أنا سوف أختار حاسوب واحد لأنني عندي حاسوب واحد. سوف أشتري هذا مفتاح التفعيل هذا أمامكم الآن. نضغط على ويندوز 10. إذن باي نو، الشراء الآن، نضغط عليها. الدفع يكون بواسطة البي بال أو الفيزا أو الماستر كارد، على حسب بطاقتكم البنكية. وأفضل أنا في الشراء من الانترنت أفضل البي بال. وهنا سنضع كود تخفيض السعر بنسبة 20%. هذا الكود سوف تجدونه أسفل الفيديو في صندوق الوصف. ثم نضغط على إبلي. لاحظوا لقد تم الآن تخفيض السعر من $17 إلى $14. إذن نكمل. الآن نأتي إلى المرحلة اختيار طريقة الدفع. كما قلت أنا عندي البي بال، سوف أختار بي بال، ثم نضغط بي ناو.
ندخل كلمة المرور. نضغط متابعة. إذا كما تلاحظون لقد تمت العملية بنجاح. نضغط هنا لإظهار المفتاح التفعيل الويندوز. نضغط على الخاصية Get Key. إذا هذا هو كود التفعيل الخاص بالويندوز 10 بروفيسيونيل. إذا نقوم بنسخه. الآن ما بقى لنا سوى تثبيت ويندوز 10 في الحاسوب، يعني بواسطة ذلك المفتاح اليو اس بي الذي قمنا بتحميل عليه الويندوز 10 من الموقع الرسمي كما رأيتم. الآن سوف نقوم بتنصيبه ونقوم بتفعيله بواسطة المفتاح التفعيل الذي اشتريناه من هذا الموقع 2G2 ديال. إذا تابعوا. الآن نأخذ فلاشة اليو اس بي التي قمنا بالتحميل عليها نظام تشغيل ويندوز 10 ويندوز نسخة أصلية من مايكروسوفت. نركبها في الحاسوب. إذا في هذه الخانة ندخل مفتاح تفعيل الويندوز الذي قمنا بشرائه من موقع جي 2 ديال. ثم نضغط Next. إذا كما تلاحظون الآن الكود لقد قبل. نضغط على Accept هنا ثم Next ثم نضغط على هذه الخاصية هذه ونختار يعني القرص الصلب الذي سوف يعني نثبت عليه نظام التشغيل. هذا هو القرص الصلب الخاص بي أنا. نعمل له فورمات على هذا الشكل ثم Next. لقد انتهينا الآن من تثبيت نسخة الويندوز على الحاسوب. لاحظوا فهي نسخة مفعلة كأنها مشرية من موقعها الرسمي مايكروسوفت. لاحظوا Windows is activated أي نسخة مفعلة 100%، وهي الآن قابلة لآخر التحديثات. تأتيها آخر التحديثات من موقع مايكروسوفت. وللإشارة تفعيل الويندوز بهذه الطريقة فهو آمن وقانوني، بحيث ندخل أو نفعل الويندوز عن طريق مفتاح التفعيل الكي. أما الطرق الأخرى المعروفة الطرق العشوائية فنفعل الويندوز عن طريق برامج الكراكات وإلى آخره، وتلك البرامج تكون ضارة وتكون يعني تجسسية ويكون مدموج فيها برامج اختراق. فلهذا أأمن طريقة هي تفعيل نسخة الويندوز عن طريق مفتاح التفعيل الكي وليس عن طريق البرامج. تلك البرامج فهي خطيرة جدا. إذا أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.